كنسرح لنا مالتي سلام ريبورت جرنا دينا جله هنحط لا معتي جله اجها اسمع عندي زلو اجها اسمع عندي زلو
قال يكون من تزدل أنت زي سوقما لبتات كيلو فاعلين تحلم أنا جميل عندكم اللي كانت بوزع نقرات أول اشتغل اشتكت غير دل نقرات كتبر صغير اللي له عبيده دلس أيدوري سنتنا دا انتاكم يستخدم وتبشري تعطى عندك عارفين يا رب شو سخاء السارة؟ يا يملس حج انت خادم من الباب خلوا لي إثرة تفرضوه No qualifications, no. ما يكون صبوي منعتو تقالات مسخات قال زول تقالاتاي لما انتي تعاشير زول لك محتات نوري كون صبوي بتحد من قد خاني كيروس لذا تعاشر زي كونس متزولو ناي جنبار كيدي مقدمي زخي زولو نعون نمتعين غاسن نمقن دابن عيبلنان دو زبل كور حمحام كهرم زدلي حدا حيلهم زلخا كل سوز فولتي مالو مغاتو عبد القاسم انه وحي جيس لزغبرنا بحرين لما انا اذا قاستات مسي انا اتم كزارو بزولي سوات قدم مزراو سنت كزارو بدلهم كون زلوف نفرط نغراتي مالتي اجيتايو كيروس نفسر مانم زخونه سب تقالاتاي بفلاي ناي قالس بتاي زخونه تقالاتاي كيروس ايكون دو نمعاتات توسنا غزي خسر ولا نسكن خسر زمرت تقالاتاي كم زلو مشم كلاتنا نفلت كنكلالنا مالتي انا كم بتاعي كنت تقالاتاي مالتي نزقال كيروس نخسر زي مثلنا كيروس نخوهاب اقدمه مون انتخوني كم مسارو ناتون زيناتون زهبو زي تعدونو ترناي تقالتهم زنور كل صبوق غيرنا نفلتنا كلاتنا مالت هجي لومي مچم كيروس لمنتاي يزسر زلو إلهم أنت تجارب كيروس لزحل يلو وكأس لزحسبلو زي كونه نتزخي زلو قالسي زي ناتون مثلا ملتعن نمهابن زقبر دولي بيقان لها جنبارتي سلامنتاي مجلس زي هابت النهر إنفا جنبار بتاعي كم زقبر معاس مجلس خمس سب معاس ريبورت خمس زقبر معاس نبطاتن مقالوسن عباراتن حبريتا خمس سب معاس تي public الخوات زقبو أنت كم زقبر نتي ناي جنبار زلوا مريحنتن نتو ناي جنبار زلوا أبالن زيارة نعو زملكاتي مالتي هجيتايو برجس تقالتي قالت ناي تأبال ترايزي كونه تقالتي قالت ناي زي تودون كودون زلوا من نحبار قالت نحبار طلع استقاب زلنا بقنا بحبار حتى وين كنملس ندحر كنا نحبار بحبار كسمع زقبو نجر كنزلوا كلنا نفلتين مصر كله زت النجر يلن جن معاش في مجلس يوص معاش مجلس يوص جن نعلن تجمباريو زميلكاتهم توم بيمثلني لهم زهوت تزلوا سبات توم نتقاسن ندحرس كوجوتو زدلي زلوا أيبلناندو إلهم نتنا خيز زلوا قالسنا جمبار كتعنا أخو زدلي زلوا سبات جن نعم ساتهم يوم نتي مثلنا يتي زخي زلوا كدونن زيناتو كوبون زحاسو زلوا مالت حجي كروس بقول كل تأثيره 150 بمتى يتأثيروا نفوت نجار يلن كم جنبارجن كم زي هذا personal ناس يريدو كم تقالسي تأثير اللي حرها اللي حر كينو نحطه لجن هذا نحطه له نهنينا نحطنا من تفاني تزمل كوتا سبكم اللي شغالي مالتي تاش العلز قنا جن كيروس أب سمرا يكون نزل أغير ترى يكون نزل كيروس أب عد حقن حقه زلوا بطن بحق تفرد له بطن يزلوا سلذي تقولي سقابتم زمل كوتا أكان نعوم بتحم
መልስን አይሲ አጋጭሞ ዘሎ ዝሁቡና ብፍላይ ነቲ ናይቲ ግንባር ቃልሲ ኣብ ዝለዓለ ደረጃ ከብፅሐና ኢልና ንኣምን ዘለና ሰባት ንዑ ዓለ ጌርና ተተፀበና ዝሓሸ ኮይኑ ይስምዐኒ ማለት እዩ ፐርሰናል ሕቶ ክሕተት ይኽእል ፐርሰናል ክእሰር ይኽእል እዩ ብዝገበሩ ነገር ድሕር ብጉዳይ ግንባር ዝገበሩ ነገር ድሕር ኮይኑ ኸዓኒ እሱ ካሊእ ነገር ክኸውን ዝኽእል ስለዚ እንታይ እየ ክብል ለለ ሰበናት ሰባት ተክሲኖ ሰሪ ኣብ ስራሕ ኣብ መንጎ ስለ ዘለኹ እያ እትቋረረፅ ዘላ ስለዚ እንታይ እየ ክብል ለለ ኣብ መጨረሻ መስለካ ንኪሮስ ስለተኣሰረ ሓይለ ሙሉ ወይ ከዓ ሓይልኩምሉ ዘይኮንኩም ትዛረብ ዘሎ ብፍላይ ናባኻ ክመፅእ ተኪኖ ምክንያቱ ኣባ ጎይላ ስለ ዝኾንካ ሓይልኩምሉ ዘይኮንኩም ትቃለሱ ትዛረቡ ዘለኹም ንተቃልሲ ዘይናቱ ምስሊ ንምሃብን ንምድዋንን በቲ ንስኻትኩም ትደልይዎ ዘለኹም ናይ መስመር ክኸይድ ስለዘይከኣለ ጥራይ ክብለካ ይኽእል ማለት እዩ ኣንተ ሶሪ ከምኡ ክብል ከለኹ ምክንያቱ ኣቦታትናሲ ቅድሚ ምንጣርካ ሳምንታይ ከም ተዓልፍ ስለ ትብሉ እዮም ሕጂ እንታይ እየ ክብለሊ ኣነ ቅድሚ ምዝራብካ ፈቲኖ እንታይ ክትዛረብ ከም ዘለካ ኣጥዕየ ስለ ዝፈልጥ ወይ ከዓ እተስተናግዶ ወይ ከዓ እቲ ትገብሮ ናይ ኣጀንዳ ኣመፃፅናትካ ፅቡቅ ጌረ ስለ ዝፈልጦ እየ ማለት እዩ ስለዚ ሕጂ እንታይ እዩ ሓደ ነገር ንሕና ኣብ መጨረሻ ነዚ ኩሉ ክትዛረቡ ዝፀንሐኻሲ መደምደምታ ዘይትገብረሉ ክትብለን ፀኒሐ ኣብነት ሕጂ ቢንያም ክዛረብ ፀኒሕ ቢንያም ሕጂ ካብ መጀመርያ ዝነበረት ሳውራ ናይ ተቃልሰን ስጋዚ ሕጂ ዘሎን ናይ ፍልጦን እኒ ቢንያም ወላው ናብቲ ናይ ግንባር እውን ከምዘለ ይዛረብ ነይሩ ክዛረብ ከሎ ግን ኣዝዩ ተማርን ሓጋዚ ዝኾነን ሓሳባት ክቕምጥ ፀኒሑ ማለት እዩ ሓደ ሰብ ሜቢ ምስና ሓሳብ ምሳይ ተፈልዮ ክኸውን ይኽእል እዩ ናይ ቢንያም ሓሳብ ማለት እዩ ግን ከምቶም ዝፀንሐ ሓሳባት ግን ክዛረቡን ክዘሮም ዝፀንሐ ዘርእታት ግን ንተቃልሲ ሓገዝቲ ዝኾኑ ነጥባት ክቕምጥ ፀኒሑ ማለት እዩ ስለዚ እንታይ እዩ ተሃገር ናይ ኩላትና ተሃገር ተፋላ ንኩሉ ኩላትና ኢና ንሕዚ ባይዘወይ ኣብዚ ዝረብሕ ሰብ ወልሓደ የለን ዝረብሕ እቲ ጨቋኒ ጥርዓይ ጥራይ ዝረብሕ እቲ ኣብቲ ናይቲ ጭቆና በዓቲ ናይቲ ጭቆና ዝነብር ዘሎ ሙስሊ ጥራይ ማለት እዩ ከም ሓባር ንሕና ከም ኤርትራውያን ግን ወጣ ናይ ኩላትና ክኸውን ዝኽእል ስለዚ ናይ ወጣ ናይ ኩላትና ኢልና ንሓመነ ንድሕር ሃሊና ኮይና ንናይ ሓባር ዘሎ ፀላይ ተረዳዲና ጥራይና ክንኣልዩ ዘለና ይህን መይን ተባሂልና ፀገማትና እንድሕር ሃልዩ ፀገማትና ኣሊና ብኦፕን ማይንድ ዝኾነ ክፉት ርእሲ ብዝሓሰበ ሓሳባት ኣምፂና ኢና ክንኣልዩ ዘለና ማለት እዩ ኣነ ንዓኻ እንዳወንጀልኩ ስኻ ንዓይ እንዳወንጀልካ እቲ ሓደ እንዳተወናጀልካ ክትመፅእ ትኽእል ሃገር ኢላ ባይዘወይ ማለት እዩ ስለዚ ኣብ መጨረሻ እዚ ሃገር ናይ ኩላትና እታ ንደልያ ዘለና ሃገር እታ ክንሰርሓ ሓሲብና ዘለና ዲሞክራሲያዊት ሃገር ክንሰርሓ ሓሲብና ዘለና ናይ ኩላትና ከዓኒ እጃምና ክነበርክትካ ይግበአና ክንገብር ዘይንኽእል ድሕር ኮይና ኢድና ጣቢርና ኢና ሱክ ዘለና ንስግድ ዝገብር ዘሎ ሓይሊ ንሕና ስለዘይገበርና እያ ክንሰክር የብልና ኣነ ገብራ እንድሕር ሃልየ እንድሕር ኮይነ ትሕግዘኒ እዩ ዘለካ እንተ ኬልካ ተዘር ተደርቢ ተዘይክልካ ከዓ ሱቅ ትብል ኣብታ ናይ ዓኻ ዝማእምእትካን ክትቃለስላ ትኽእል ባይታ ናይ ምቅላስ ባይታ ምስ ረኸብካ ኸዓኒ ነታኻ ክትቃለስ ከዓ እቲ ባይታ ንኩላትና ማዕረ እዩ ለዚ ሕጂ እቲ ፀላይ ናይ ሓባሪ እቲ ዝመፅእ ዘሎ ንደልያ ዘለና ሃገር ክነድሕና ንብል ዘለና ኸዓኒ እንድሕር ድሕና ከዓ ኩላትና ኢና ብሓባር ክንርብሐላ ንኽእል ኢለ ዝኣምን ማለት ስለዚ ሶሪ ቁርባን ሓቢለልኩም ኣብ መንጎውን ከስተመርና ተናገርኩ ይዛረብ ስለ ዘለኹም የናት ስለ ዝወረደና ነሽለይ ድሓን ፅቡቕ ንኸተዛሪብካ ብጣዕሚ ግን የቐኒየለይ ኣባ ጓይላ ዝሃብካኒ ኣባ ጓይላ ዝኸውን ኣብ ዓድና ፍትሓዊ ዝኾነ ሰብ ዘይዕምፅ ኣቦ ናይቲ ጓይላ በቃ ነቲ ጓይላ ስርዓት ዘትክሎ ሕጊ ዘትክሎ ሓደ ከበሮ ዝዕድል ነቲ መርዓ ነቲ ዳስ ነቲ ሓዘን ስርዓት ዘትክል ንዓይ ከዓ ከምዚ ኢልካ ስም ሃብካ ብጣዕሚ ዘመስግነካ ተኪያ ሓወይ ከመስግንኩ ሓልፋ ይደልን እየ ሕጂ ድሓን ሙሴ ጥዕመካ ንድሕሪ ኮይኑ ሙሴ ተዛረብ እሞ ኣብኡ ከለካ ከዓ ከም ኣባ ጓይላ መጠን ሓንቲ መኽረ ክምኽረካ ማነር ዝበሃል ኣሎ ማነር እንታይ ዝብል $3 please $7 please $5 please thank you ካ ትብል ኢኻ
أبتيا مانر بليس جن تود لك كلامه أبا خلها خاء ملا أي أيها حجي مسيلا نبغى أنا رأسي تعيش المخري عرفتنا كاسي حق زني نتبت الزاربين مثلنا انتهي أخونا أقولي لا سني مو فاشينو حق زني لس سمعك أتنيحي جن بفليسن فلاسن ودي أخايا مالتي زخونة فليس مالت ناي تحتنا مجلس تحتنا خاصة زخونة بتحدث قبيلة يالهم قال أي نجار كا أنت أخا حاسب كايا خمزي ناي رأس متحت عينت ويتردي أي وقع خان الله خاطب النجار كوينا زجبر كا كوينا أخا كمان ده تردي حاسب كا فينا حوي جن مر حجازي زخونة مخرج بني مثيل النير زخونة دحان وسيدي الله خلا حن تتجمع له دحان كابيات عبي مخري ماشي ريد أمنا أبوهم دايم لغة مثلك أبزي أنا بعد إنجليزي دلوقو by the way if your mother teach you mother language يمزل خبك manner سبوتي دحان سبوتي أجمعنا أنت وسيلة يالله فاتينا حوي الذي ناتم قالت حوات كأخم أنا أقول لك أنا ما لا أنا إلي دحاني إسكازار بزل من الله ما تبغى حسب أعتقد زبل كايو بري ودحانك حوي أعتقد نجرنا أنا خاطر توبيك قارئكم بنام تيا أو يوم من نام توبيك أتيم نمبر أنا ذي نقول كسب بداي توبيك كبر أدنى يكون كنجم أنا وصي إلى قبله سأبي سمع تري حمني أبو سواء قاطع هذا الدورة استكيا كتب العام فاتينا حوي سوري أجون نتم قال ثم نتلم مالتي نسخة وانا جزاها حجان برقة أنا نزحيش كاي زل خارستي زي ما أنني تزخون نبذ أي ما تخون نيرك نقرأ كامل مناسب معك ليه بزعت السبالون أبو مخول كنيرم مالتي نفس أشوز قبلنا مالتي أنا قل نتاز حيش كاي زل خارستي سلز معاملتني ريتين حساباتين كأمة الله والإله ونسلز حسب كي أنا نبذ عمتي أوكي كل جزء نسخة نتاجزا وانا نسخة أخا أجندة بعلها سرعة خليها أجندة خا بتم مجمع هذا الموضوع يقبري أمزبل كايم سامعها حد أجندة ختمزت بيني خامل أوكي أبدي حاجة تايو أجندة عند حرمتي عند حراليو نتتم متي زرلو أجندة قاد نايم قبار حالات نتسخة وانا جزاء سخة خامل لذي
كيروس دخل لك عم بس أنا هنا بس سمع دلاي بحيث تصوم زي التخس تبع تقلت هم كل تنقص وهو انت ولا خاطر وحلابس دمبر زي بلاك هات كايوم مرش Who used to get qualified in tech? كان بس أنا هنا بس سمع دلاي بحيث تصوم زي التخس تبع تقلت هم كل تنقص Are you working part-time or full-time? Grawa yana, grawa aybanna. Adaga adrak boldo. Turkin hayab, hadna thani. Yasuna sabr, awal sabri. وحيلا بالفر يشوفنا نفسي ورر متوفي Are you feeling itchy or irritated? You may be suffering from dry eyes. وين على الناس تشكل ايوه ولا بدي ما مسكبرهم سراي بعد وصل أبي تمر على غوث يبرني أبي وين غوث؟ وين تدار وين؟ الله وحرام وحرام ده. ما يغوث يو. أوات جنزب أوات مكان عشير الله سردي كله أوات جنزب أوات أبي كان أيضا ما كاجر كاجر لما تيجي كاس صوت حكوا له يساوون دي أنا الجنزب هاي كله خوابنا حالين له خير إنه وين نقول كفا سكن تاسع لا يبلا أو حفظ كذا أو حفظ جنزت تري وقت هذا واحد حق ده أنا أنا كذا كذا أسكار لا يبلا مزيم هذا كذا أسكار مزيم هذا كذا لا يبلا ما له قوة شيء قد بيت ما تدل